بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ درس فيديو جديد عن الديفسونز الإدغامات. الديفسونز يعني الإدغامات، يعني عندنا حرفين علة مع بعض زي مثلا الرمز بتاعهم اهو. بيسمى ايه ده بقى؟ ايه بروناونس؟ اوي، ها يعني صعب، فا سكوير. الساوند اللي بعد كده اوى، بروناونس اوى زي كلمة بيور وآز إن كلمة كيور. الساوند اللي بعد كده او ينطق كده زي كلمة رود كول. نقول الأصوات دي تاني مرة. أوي آي أو إيا أوى أو. وإلى اللقاء في فيديو آخر، ومن فضلكم سبسكرايب ولايك، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.